يعجبني كثيرا حديث الرسول صلى الله عليه وسلم الذي يتكلم فيه عن الأعمال بالنيات. وأنا الآن سأقول إليكم بصوتي على بركة الله. بسم الله. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه بخاري.